يعني هسه انت احلى وحده باسيا؟ يعني حسب الجمهور، حسب الناس اللي صوتوا لي اكيد. زين. انا اريد اطلب منك طلب بصراحة، انت اليوم ملكه جمال اسيا. نعم. والثقة بالنفس لازم تكون مطلوبه. اكيد. بس تشوف اني مخليه هواية مكياج، تقدرين تغسلين وجهك وترجعين تقعدين تحاورينه كلش وجهك عادي. تغسلينه؟ اكيد. يلا. انت ملكه جمال اسيا، وانت قلتي من شروط ملكه الجمال انها تكون مثقفة. اكيد. شنو الاركان الخمسة؟ حددي لي اياهم. الاركان الخمسة: الصلاة، اي. الإسلام. الزكاة، اي. وممكن ما اتذكر زين. استاذ نزار، انت شغلتك انه تسال الضيف، شغلته يجاوب. خوش حكي. هو على جوابه الناس يحكمون، مو على اسئلتك. يعني شفناك انه انت محجبة. صح. بالحجاب. صح. بعد اقل من كم شهر شفناك بهذا الزي قدام مدرب، زين تقلع الحجاب مباشرة، تلبس الشورت ومطلعه ايديها قدام رجل على انستغرام قبل، شلون؟ شهرة. شلون ما تحتاجين شهرة؟ أصلاً أنا انشهرت بدون أنا ما أريد شهرة، الشهرة تجيني.